Alhamdulillah, bismillah, tatima ديال tutorial. بالنسبة la première vidéo كنا شفنا installation locale de Joomla. بالنسبة la deuxième vidéo غادي نشوفو بإذن الله installer Joomla sur un serveur distant. بالنسبة les étapes, عندنا la première étape connexion cPanel. بالنسبة le cPanel, une fois maintenant تنمشيو عند l'hébergeur تنختارو nom de domaine كexemple je testweb.com. L'hébergeur تيعطينا par email تيعطينا les informations, l'adresse cPanel مثلا http www.testweb.com ومن بعد cPanel تيعطينا كذلك l'information ديال login ou utilisateur وتيعطينا l'information ديال le mot de passe. باش تكونيكتا في cPanel غادي نكوبيي l'adresse هنايا bouton droit copier جا في هذا المكان bouton droit ومن بعد coller et aller. هنا دخلت cPanel ومن بعد هنا عندنا نون ديوتيليزاتور مود باس كيما قلت فالهيبرجور هو اللي تيعطيني هاد لانفورماسيون ولا ديزانفورماسيون فندير فقط نون لوغين ويوتيليزاتور كوبيي كولي في هذا المكان ونفس البرانسيب بالنسبه لو مود باس كذلك كوبيي كولي كولي هنايا كونيكتيفو هنايا سي بون فدخلت وسط cPanel هنايا c'est bon, بالنسبة لهاد لابارتي فعندي هنا دي روبريك كاين بريفيرونس فيشي سيكوريتي على غير ذلك فندخل لابارتي ديال gestionnaire de fichiers فان سامبل كليك عندي دي زوبسيون répertoire principal répertoire web principal public underscore html www فغادي نكوشي هاد لا دوزيام اوبسيون ومن بعد جو او اوكي هنايا فهنا سي بون عندي لا بارتي غوش public underscore html فيها دو دوسي اللي هما جوملا 22 موديل هنايا فشنو معنى هاد لي دوسي نغمارك بالنسبه لا كانت لا بروميير فوا مثلا تاخدو ان نون دومين من بعد تدخلتو cPanel لا دخلتو public هنا underscore html تلقاو لو فيد ما تلقاوش هاد لي دو دوسي هادو فقط ديرهم من اجل لو تيست فلا جيت هنا ندير ان نوفيل اونغلي ولا جيت ديريكتومون درت مثلا جو تيست web.com بحال هكا فشنو تنلقى اندكس اوف وتنلقى جوملا 22 موديل هنا بما تلقى هاد لي دو دوسي اللي كاين هنايا لا درت لو كليك على جوملا 22 تندخل في لو سيت ديال توتوريال عندي هنايا فاوكو مثلا كان عندكم ان cPanel ولا عندكم ان نون دومين بحال هكا وبغيتو ديروا التيست يمكن لكم تكريو بليزيور هنايا دوسي بهذا الشكل او لا كنتو باغي ديريكتومون الانترنوت اون فوا تكتب لو نون ديال لو سيت ويدخل نيشان دو سيت هنايا فديريكتومون غادي تخدموا في public underscore html ما غاديش تكريو ان نوفو دوسي فبالنسبه لي غادي نكري ان نوفو دوسي يعني باش نحتفظ بهادو اللي عندي هنايا عندنا لوبسيون يعني دائما في public underscore html عندنا هنا نوفو ريبرتوار كليك في هذا المكان لو نون دو ريبرتوار مثلا غادي نعطيه مارسيال يمكن لكم تعطيو الاسم اللي بغيتو هنا كري نيو فولدر هنا سي بون لو دوسي مارسيال سيليكسيوني دوبل كليك على لو دوسي هنايا فحاليا غادي ندخل في وسط الدوسي بالنسبه للو دوسي غنديرو في وسط منو لو تيليشارجمون ديال لو فيشي زيب ديال جوملا فهنا عندنا بوطون تيليفيرسمون كليك وعندي باركورير هنا في سيليكسيوني لي فيشي ا تيليفيرسي اوكي باركورير فجوملا ستيب توتوريال لو دوسي هو هذا اللي درنا تيليشارجمون ديالو في لا بروميير فيديو جوملا 322 ستابل فول باكيج اوفرير ومن بعد عندي هنايا لو شارجمون ديال لو دوسي نغمارك بالنسبه لو شارجمون تياخد مثلا 4 مينوت او 5 مينوت بحال هكا هنا كاتبين 5 مينوت يعني استيماسيون بالنسبه ليا غادي ندير ستوب بالنسبه لونجسترومون بلا ما تكمل هاد لا بروسيدور ديال لو شارجمون هنا فان دو شارجمون كيما عندنا في هاد لو ميساج كومبلي هنايا او شارجمون fin de la procédure de chargement. Enfin, une fois au de la partie, on est fermé on déjà le gestionnaire de fichiers au clic public underscore html تلقى le dossier martial double clic على هذا dossier تلقى في وسط منه le fichier zip ديال جملة 322 هنايا كليك في وسط منه ومن بعد عندنا l'option ديال extraire un simple clic هنا extraire في le même dossier اللي هو martial public underscore html martial extraire ولا extract files معك فهنا سي بون كليكي على لو بوطون كلوز عندي كاع لي فيشي لو دوسيي فهذا هنا سي بون جمله 322 هنايا ما غاديش نحتاجو غادي نسوبريميه فهنا سوبريمي ديليت يعني سوبريمي فهنايا سي بون اون فوا وصلت هاد لا بارتي غندير ريدوير درنا كونيكسيون cPanel دو شارجي جمله بلس extraire 3 عندنا créer une base donnée 4 créer un utilisateur
عاد يمكننا نديرو l'installation جملة. ف 3 هنا لو بوين troisième point غادي نكريو اون باز دو دوني. فغادي نرجعو دائما في وسط هاد سي بانيل اللي عندنا هنايا لا روبريك فيشي. غادي نهبطو شويه لتحت، هنا كاين سيكوريتي كوريي جورنو، عندنا دومين وعندنا لا روبريك اللي هي باز دو دوني. باز دو دوني ماي اس كيو ال ان سامبل كليك. نوفيل باز دو دوني، هنايا لا باز دوني تتبدا بالنون ديال جو تيست دبليو او اندرسكور. باغ ديفو تتكون هادي يعني لو نون ديال لو نون دومين. فغادي كوم كوا هنا فقط غادي نعطيها مثال مارسيال. ملاحظه يمكن لكم لا باز دوني تسميو الاسم اللي بغيتو. جو تيست دبليو او اندرسكور مارسيال كري اون باز دو دوني. فهنا ajout de la base de données, je teste WE سمحوا لي underscore martial c'est bon. فعندي هنايا لا باز دو دوني. ملاحظه دي ديجا كانت عندي بالنسبه à notre tutoriel à notre site كنت صاوبته من قبل. ف je teste WE underscore martial. une fois صاوبنا لا باز دو دوني شنو خاصنا نديرو؟ غادي نرجع هاد لي زيتاب اللي عندنا هنايا créer un utilisateur. فكيفاش نكريو ان utilisateur؟ في هاد لا بارتي اللي حنا هنايا فعندنا utilisateur MySQL ajout nouvel utilisateur. فغادي نكريو un nouvel utilisateur. أول شيء nom d'utilisateur فنسميوه مثلا sport بحال هكا. mot de passe فهنا كاين لوبسيون ديال gérer de mots أو générateur de mot de passe. فقط كليك هنايا وكاو ما عجبكمش هذا يمكن لكم ديروا générer un mot de passe ولا يمكن لكم ديروا مثلا le mot de passe خاص بكم. j'ai copié ce mot de passe en lieu sûr hier. فنديرو بحال هكا ندير bouton droit copier ومن بعد utiliser le mot de passe. فاوتوماتيكمون كوبيا هذا بالنسبه ليا غادي ندير كوبي في هذا المكان هنايا كولي بحال هكا دون لو مو دو باس ديالهم. جينيري او كريي ان يوتيليزاتور. اون فوا درنا هذا غادي نكريو لوتيليزاتور هنايا. un utilisateur je teste WE underscore sport ajouté avec mot de passe. هذا اللي عندي هنايا. بالنسبه للنوم ديال لوتيليزاتور تا هو غادي نحتاجو غادي ندير له كوبيي كولي. فهنا كوبيي ونجي غير في هذا المكان ونجي هنايا ونديرو بحال هكا كولي غير في هذا المكان. نقاد غير هاد الحوايج. هذا غادي نسميه يوزر مثلا ندير ان اسباس وهذا غادي نسميوه مثلا باسورد غير بحال هكا. فهنا سي بون عندنا دو انفورماسيون روتور بهذا الشكل. و لا تروازيام ايتاب دائما في هاد لا بارتي ديال لا باز دوني هو ندير لا ليزون ديال لا باز دوني مع لوتيليزاتور اللي عندنا هنايا. فعلى درتو البال مثلا كاكزومبل هنا هاد لا باز دوني اللي سميتها توتو جمله فعندها لوتيليزاتور جو تيست WE جوم هنايا. بالنسبه لهاد جو تيست WE اندرسكور مارسيال مازال ما عندهاش لوتيليزاتور. فتنجيو غير في هاد لا بارتي هنايا يوتيليزاتور غادي نجي هنايا جو تيست WE سبور و باز دو دوني غادي يكون ليي على باز دوني اللي هي جو تيست WE اندرسكور مارسيال ومن بعد اجوتي غير في هاد المكان. بالنسبه لهاد لوتيليزاتور غادي يكون ان ادمينستراتور توتال غادي نعطيوه كاع لي بريفيليج اللي كاين هنايا. حاليا ما عنده اوكان بريفيليج غندير تو بريفيليج فقط كوشي غير هادي فير لو شونجمون بمعنى اونجستري. فهنا كليك عندها ميساج assistant de création de base de données هنا سي بون هني ومن بعد روتور بحال هكا. غادي نديرو ان بتي تيست ولاحظوا هنا جو تيست W اندرسكور مارسيال عندها لوتيليزاتور جو تيست هنايا WE اندرسكور سبور. فهنا شنو درنا؟ كريينا اون باز دوني وكذلك درنا ليتاب 4 كريي ان يوتيليزاتور. اون ريمارك درنا لا ليزون ما بين لا باز دوني وما بين لوتيليزاتور. ليتاب 5 شنو بقات؟ انستالي جمله. باش نانستاليو الجمله غادي نجيو ديريكتومون غادي نجي لهنايا غادي نفيرمي هذا او قبل ما نفيرمي هاد لونغلي لاحظوا غادي نكليكي على public underscore martial وعندي 3 دوسي هنا جمله 22 مارسيال موديل. غادي نرجع لاندكس اوف هنايا غادي ناكtualiser وشنو تلقى هاد لو دوسي اللي سميتو مارسيال. ان سامبل كليك بحال هكا وغادي ندخلو في وسط لا بروسيدور ديال لانستالاسيون ديال الجمله. فهنا سي بون عندنا لا بارتي كونفيغوراسيون او 3 ايتاب. لا بروميير ايتاب هنا كيما شفنا في لا بروميير فيديو يعني لا لونغ غادي نخليو لا لونغ فرونسيز. لو نون ديال لو سيت غادي نديرو سبور مارسيال. لا ديسكريبسيون غادي ناخد فقط غير هاد لو تكست اللي عندي هنايا ديال لوريب
ipsan, bouton droit copier ومن بعد نكوليوه هنايا في هذا المكان لو سيت اورلين غادي نخليوه لا غادي نخليوه هاني يتافيش حاليا الايميل. هنا مثلا يمكن لكم انسان اللي كان غادي يخدم ماشي توتوريال ولكن غادي يخدم شي حاجه خاصه به يمكن له يدخل الايميل خاص به. انا فقط غادي ندير مون ايميل بحال هكا مون ايميل بهذا الشكل اندرسكور ومن بعد gmail.com. ايدونتيفيون هنايا ملاحظه هنا ماشي بحال لوكال درنا فقط ادمين ادمين ادمين. هنا ليدونتيفيون من الاحسن مثلا غادي نرجع لهنايا غادي ندير هنايا ليدونتيفيون تعطيو الاسم اللي بغيتو. مثلا غادي ندير سبور ادمين بحال هكا كونترول سي ونجي في هذا المكان ايدونتيفيون غادي يكون سبور ادمين. لو مود باس هنايا لو مود باس غادي نعزل هذا لو مود باس اللي درناه قبيلات ونزيد فيه مثلا فقط 1 2 3 غير بهذا الشكل. فهنايا كونترول سي ومن بعد كونترول في هنايا سي بون بالنسبه لي زانفورماسيون. سويفون دوزيام شوز عندنا باز دو دوني. type de base de données غادي تبقى par défaut MySQL. لو نون ديال لو سيرفور لوكال هوست غادي نخدموا على بلوكال يعني واخا الانستالاسيون كاينه ديستون ولكن هنا لوكال هوست بمعنى في ليبرشور في نفسه هو. لو نون ديال لوتيليزاتور mot de passe ولاحظوا هنا هاد لي 3 انفورماسيون نون لوتيليزاتور mot de passe و nom de base de données. بالنسبه لو نون ديال لوتيليزاتور هو اللي عندنا قبيلات هنايا يوزر. فغادي ندير بوطون 3 copier nom d'utilisateur coller في هاد لا بارتي. لو mot de passe ديال لوتيليزاتور هو هذا اللي عندنا قبيلات copier هنا mot de passe. لو نون ديال لا باز دوني ما درتش هنا لو نون ديال لا باز دوني غادي نرجع غير في هاد لا بارتي ديال سي بانيل ولا باز دوني عندنا هي هادي جو تيست دبليو او اندرسكور مارسيال. هنا كوبيي هنا سمحوا لي في هاد لا بارتي لو نون دو لا باز دوني ومن بعد كولي في هاد المكان. لانفورماسيون غادي نخليها بار ديفو ديال لو بريفيكس ديال لانستالاسيون بريسيدونت ومن بعد ندير سويفون هنايا. فليتاب 3 غادي نخلي كيما درنا في لا بروميير فيديو غادي يبقى لو شوا اوكون دوني اكزامبل في دونسومبل. هنايا غادي يبقى هادو سيت اورلين يعني هنا لو نون سي بون ندير كلشي بلو فير. لو وي هنايا اوكان بروبليم. فمن بعد غندير انستالي هنايا. بالنسبه للانستالاسيون اللي تاخد واحد شويه ديال الوقت كما العاده غادي ندير ستوب بالنسبه لونجسترومون بلا ما تسالي la procédure ديال l'installation ديال الجملة. Une fois l'installation terminée, on a le message félicitations, Joomla est installé bleu vert. On a un petit message, n'oubliez pas de supprimer le répertoire d'installation. Faqat clique sur le bouton supprimer le répertoire. Un message, le répertoire d'installation a correctement été supprimé. On a la partie administration. Site, on clique là administration. وهنا تيطلب لنا nom d'utilisateur le password عندي déjà copier-coller وهذا sport admin bouton droit copier coller في هذا المكان ونجي نعاود تاني بالنسبة le mot de passe copier coller في هذا المكان login هنايا. هنا نفس l'exemple بالنسبة لا بروميير فيديو لا بغيت نشوف لو سيت كليك على النون ديال لو سيت sport martial عندي un nouvel onglet ونفس البرانسيب هنا بالانجلي يعني الا بغيت نرجع لو سيت هنا اون فرونسي وكذلك لا بارتي ادمينستراسيون بالفرونسي فتمشيو لاكستونسيون لانجويج ماناجر من بعد عندنا انستال لانجويج كذلك يعني نفس لي زيتاب اللي شفنا لا بروميير فيديو ندير فقط اف ار ومن بعد ريشيرش ندي هنايا لا لونغ فرونسيز غادي نكوشي انستال. فهنا سي بون يعني انستالي ندير لو ميساج هنايا ونرجع لا بارتي اكستنسيون لانجويج ماناجر. لي دو زون هنا انستاليت سيت غادي نقول ليه يكون عندي بلو فرونسي هنا بار ديفو سي بون غادي نمشي اكtualiser هنا عندي اون فرونسي se souvenir de moi ومن بعد créer un compte et identifiant oublié ونرجع لا بارتي هنا في لا بارتي ادمينستراتور كيما عندنا مكتوب في لو دوزيام مو وكذلك نكليك على هاد لا دوزيام ايطوال في هاد لا بارتي ديال ديفو اللي كاين هنايا و ديفولت. فهنا سي بون بلو فير
ونمشي لا بغيت يرجع الانترفاس يعني لا بارتي ادمنستراسيون ترجع بلونغلي غادي نديكونيكتا هنايا لوغ اوت غيطلبني ليدونتيفيون يعني غادي نمشي ندير نفس الاشياء بوطون دروا كوبيي ونجي لهنا كولي وكذلك بالنسبه لو مو دو باس بوطون دروا كوبيي ومن بعد نجي في هذا المكان كولي هنايا لونغاج باغ ديفو غادي يكون الفرونسي كونيكسيون فهنا سي بون بالنسبه لا بارتي ادمنستراسيون عندي بفرونسي هنايا نفس البرانسيب يعني بحال القبيلات يعني تنقصد بحال لا بروميير فيديو اوكا بغيت ندير لو سيت يكون مثلا اور لين غادي نجي سيستيم كونفيغوراسيون ومن بعد نشونجي في هاد لي بارامتر اللي عندي هنا اوكا بغيت نبدل لو نون ديال لو سيت سبور مارسيال سيت اور لين هنايا نديرو وين ناجوتي ليماج بلو شوا ديالي هنايا وهنا كذلك ايماج اور لين فقط كليك ومن بعد نجيب ليماج اللي بغيت بالنسبه للانستالاسيون يعني سيرفور ديستون هنا ديال الجمله بالنسبه هادو هما لي زيتاب اللي شفناهم هنايا غادي نفيرمي هاد الاشياء فكما كان لو تيتر انستالي جمله سور ان سيرفور ديستون فهنا سي بون بالنسبه لا troisième partie في التوتوريال غادي تكون بلو تيتر organisation des catégories et création des articles فهادو بالنسبه غادي نشوفهم في troisième tutorial باذن الله